السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وش راكم يا أهلي وناسي؟ إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة وسلامة. نقول لكم شكرا لكم طبعا على حبكم ودعمكم وتشجيعكم ليا. ربي إن شاء الله يحفظكم ويبارك لكم، إن شاء الله ربي يرزقكم كل خير. نقول لكم صحة عيدكم، عيدكم مبارك وكل عام وانتم بخير وبصحة وسلامة إن شاء الله، والعاقبة لكل عام. نقول لكم مرحبا بكم في الفيديو تاع اليوم. نحب نقول لكم اول حاجة ونشكركم على كامل التعليقات وعلى اللي عيطوا لي، اللي ما قدرتش نحكي معاهم سمحوا لي، على خاطرش الانترنت مازال ما درتش انا في التليفون تاعي الانترنت، راني ن partager غير من اللي عند في الدار كي يكونوا في الدار. وبالنسبة للتعليقات راني قريتهم وقراوهم كامل اللي في الدار وفرحوا بزاف بزاف وقالوا لي لازم تشكريهم. فنقول لكم راني نقول لكم شكرا بزاف بزاف، فراهم يعيدوا عليكم ويقولوا لكم كل عام وانتم بخير وبصحه وسلامه ان شاء الله. اليوم هذا اول يوم تحضيرات العيد للوقفه تاع العيد الاضحى في دارنا، رايحة نشاركها معكم في اليوتيوب. اول فيديو ليا واول تحضيرات العيد في دارنا رايحة تكون في القناة تاعي باذن الله، بفضل ربي سبحانه وتعالى ثم انتم من بعده. نحب نشكر كامل اللي تلاقاو مع يما لبرا، اللي قالوا لها احنا نتبعوا حلومه، عرفوا يما عن طريق مثلا كانت مع نورهان، وجه لهم تحية من هنا. كاينين اللي معانا لهنايا في الحومه، كاين اللي بعد شوية على الحومه، كاين اللي معنا في العمارة. المهم نحب نشكرهم كامل كيما راهم. نشارك معكم اول حاجة واش رايحين نجيبوا الفطور للي ماشي صايمين في الدار، وان شاء الله باذن الله اذا كفانا الوقت نشاركوا معكم ان شاء الله واش رايحين يديروا الفطار تاع الصايمين العشية. المهم واش راح يصرى في هذا اليوم كامل راكم حاضرين معنا. هيا نبداو نقولوا بسم الله. اللي تجيهم المقدمة طويلة بزاف ما عليه، ما عليكم غير ت zapper و، يعني تنقصوا شوية في الوقت هكايا وتجوزوا، ما فيها والو. الدار داركم والقناة قناتكم والفيديوهات فيديوهاتكم، ديروا فيهم واش تحبوا. تحبوا تشوفوا دقيقة، تحبوا تشوفوا ثانية وتخرجوا، راكم على راسي من الفوق. فديروا واش تحبوا. هيا ما تنسوناش غير ال j'aime، واللي مازال ما اشتركش يشترك ويفعل زر الجرس باش كل ما نحط فيديو يوصلوا اشعار بهذاك الفيديو اللي حطيتوه. هاد الايامات ما شاء الله كل يوم ان شاء الله باذن الله نحط لكم فيديو. البارح برك كنت عيانه ما حطيتش، بصح كل يوم ان شاء الله نحط لكم فيديو. طرف بيتزا carrée، هذا وين جات، هذا وين وصلتنا. شوفوا ما شاء الله تشهي تشهي، شهيتكم في الجنة. شوفوا العجينة ديالها خفيفة، والريحه تاع la sauce تاعها تاع الطوماطيش مستحيل تلقيها في اي بيتزا واحدة اخرى في العالم. الريحة تاع الطوماطيش تاعها خاصة بالجزائر فقط. هذه هي البيتزا الجزائرية التقليدية تاعنا، يبيعوها في كل ولايات الجزائر، كل محافظات الجزائر تلقاو فيها هذه البيتزا هذه carrée. ها داروا لها الفرماج، وهذه هي اللي هنايا نورهان جبنا لها بلا فرماج، بلا فرماج. قالت لخالتها، قالت لها قولي للراجل ما يحطليش فيها الفرماج من غير جبن، على خاطر هي عندها الحساسية من الفرماج. هيا قلت لها نورهان ولا غراني فرحانة بك كي تفكرتي وقلتي لهم هكاك، وقلتي لخالتك تقول لهم. هذه الهريسه مدوها لها، ها هي واحد الريحة ما شاء الله تهبل. هذه الهريسه وهذه المايونيز، داير لها واقع المعدنوس، خلطت فيها المعدنوس. وهذه البيتزا هذه شوفوا لهنايا البيتزا كانت بلا زيتون، ما دار لهاش راجل الزيتون، بصح حنا شبحناها كملنا درنا لها الزيتون. هذا هو الشعب الجزائري، واحد فيهم يكمل الاخر. هيا ناكلوا بسم الله. نورهان، نورهان راهي داخله عليها. ياه هنا كما راكم تشوفوا راني نفطرهم في البيتزا ونبداو مع بعضنا ان شاء الله. يما رايحة دير المقروض ولا المقروض تاع الكوشة، وانا رايحة ندير حلوة الطابع. في العيد الصغير يما دارت قالت لي درت المقروض تاع المقله، فقالت لك واش ندير؟ قالت لك نديرو المقروض تاع الكوشة تاع قسنطينه، فرايحه ديرو هي في بلاصة تاع المقله. نشاركوا معكم ان شاء الله. شوفوا لهنايا الغرس، هنا دارت سمن ومزهر وعجنته مليح، ودارت له الجلجلان المحمص اللي كنت حمصته لها، هذا ما كان، ودارته هكايا. هنايا دارت السميد moyen المتوسط تاع سيم، دارت منه 3. اهم حاجة اللي راح تقيسوا بها كامل المكونات. دارت 3 كيلات معمرين bombés حتى جبل، حتى يوليو يسيحوا تاع سميد. دارت نص كيله تاع زبدة ونص كيله تاع سمن، عمرتهم. تساحوا. حتى ساحوا وزادت معاهم الزيت. شوية برك. وزادت معاهم شوية تاع الزيت. ها هو الزيت هذاك اللي راه هو واحد زوج مغارف كبار. دوكا تبسسهم كامل مليح، تبسسهم. شوفوا كيفاش ولا لهنايا شرب كامل ترمل. هنا شوفوا حطينا لهنا شوية تاع الملح، واحد المغرف كبيرة ممسوحة، وحطينا شوية من هذاك الماء مخلط بالمزهر، قسمه ذوبنا برك الملح. ودركا نبداو نلمو في هذا السميد تاعنا هذايا بالماء والمزهر. لهنايا هذيك الكيله اللي قسنا بها السميد والزبده والسمن، نفس الكيله نقيسو بها نص مزهر، نعمروها نصها مزهر ونصها ماء. ومن بعد نبداو نبلو في هذاك السميد تاعنا اللي درناه بالسمن والزبده والملح، ونلموه غير بصباعتينا، ما نعجنوهش، ما يتعجنش باش ما يجيش يابس. صح يما؟ oui. راني شاطرة خارجه لما اختي راهي غارت مني، شاطرة خارجه كيما ما. اليوم تحدي، يما دير المقروط وانا ندير الكروكي، اكيد هي الاولى ومن بعد انا الثانية، واختي هي الاخرى. شوفوا لهنايا العجينة ها هي شربت هذاك الماء كامل، حطته لها يما ودارت لها شوية تاع جلجلان محمص اللي انا حمصت. قالت لي اختي هذاك ما درتي، حمصتي غير الجلجلان. لهنا وجدت لها الغرس ودرتوها كحرابش باش تبدا دير في المقروط. ولا هنايا يما تحب الغرس باين لداخل، ما تحبش فيه قليل، تحبه معمر. هنا بدات تشكل في المقروط تاعها، ومن بعد تولي دير له الطابع وتحطه في السنيوه، ولازم تلصقوا وحده قد خوتها تم سوا سوا باش ما يخرجش منه الغرس ويتفتح. ومن بعد تدخلوه يطيب. لهنا حنايا يما دخلته يطيب من تحت، ومن بعد كي طاب ولا تشعلت له من الفوق تحمر وخرجاته، ومن بعد نوليو نعسلوه. هذه هي درناه بهالطابع هذايا تاع الرسمات. وهنا يكون المقروط تاعنا وجد. شوفوا هنا الزينات، راني حكمت هذاك الكركدي تاعهم تاع مصر، هذاك المشروب الكركدي ولا العناب. المهم درته في شوية ماء سخون وخليته باش يخرج هذاك الحموريه اللي فيه. من بعد نصفيه، وهذا الماء تاعو اللي فيه الحموريه هو اللي نرنخ فيه الحنة ديالي باش تجيني حميمره وشابه. ايا يما لا خلوكم معايا وتابعوا معايا واش رايحة ندير. زوزه اجري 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 يضحك يضحك يضحك. خدكم حلوة ملي جات جياحت كاع. وري يدك نورهان، ها يد نورهان، نورهان وري يدك انتي تاع. ها درنا الحنة، بصح شحال هايلة هاد الحنة ولا الكركدي اللي درته لها. اللي مازال ما دارش الحنة كاع يروح يدير هاد الكركدي هذا اللي درته انايا. هنايا زدت مورانا، زدت درت الحنة لولاد خويا ودرت لمرت خويا الحنة. ودركا رايحة نوري لكم معتز ونور واش رايحين يلبسوا كي ندوش لهم. شوفوا الزينات لهنا يما كملت المقروط، وانايا درت الحنة كما قلت لكم، درنا الحنة وهذا يا الكروكي اللي طيبته انايا. ها درت لهم الكروكي، نحيت شوية في طبسيل هنايا وخبيت الاخر. ها جاي شهي شهي شهيتكم في الجنة. لهنا عيينا بزاف، وعلى بالكم راني غير وصلت من السفر، فما على باليش اذا قدرنا ان شاء الله نشاركوا معاكم الفطار تاعنا تاع الوقفة. اذا ما قدرناش خلاص نتلاقاو في اول يوم عيد ان شاء الله. واش رايحين يديروا؟ رايحين يديروا ال bouillon، ورايحين يديروا الكسرة دائما تكون حاضره طبعا في دارنا، ورايحين يديروا كباب باذن الله. هذه هي، فنقول لكم خليكم معايا نكمل معكم، يعني نحبس لهنا الفيديو على حساب. بقات لي حاجة برك نزيد نوريها لكم، نوري لكم الحوايج اللي حيلبسوهم معتز ونورهان في الوقفة كي ندوش لهم ليلة العيد، ونكملوا مع بعضنا الغدوه ان شاء الله في اول ايام العيد. وهنايا اخر حاجة نشاركها معاكم، بعد ما درت لهم الحنة. ودرت لي الحنه. لهنايا اختي هي اللي ربي يبارك لها وجدت المعتز ونورهان واش رايحين يلبسوا في الوقفة كي ندوش لهم ليلة العيد، واش رايحين يلبسوا. المهم وجدت نورهان هادوما البيجاما كانت جاية هديه لنورهان، وهادو حوايج. لهنايا هذاك ال shampoing، l'après-shampoing، ال shampoing وال shower gel، gel douche و déodorant والريحه كانوا جايين هديه لنورهان ومعتز، وهما كانوا حاطينهم لهنا في الجزائر. كي جيت اختي جبدتهم، يعني كانوا جاييني هديه، وصلوهم لدارنا وقالوا لهم خليهم الحلومه كي تجي تستعملهم. المهم ها هم ربي يبارك لهم ويحفظهم. اللي يشوف حاجة دوك يعرفها في هذا الفيديو هدايا. خرجت لهم لي اختي، قالت لي هادو راهم كانوا جايين هديه لنورهان ومعتز. لهنايا هذه حاجة نورهان، ال shampoing وال gel douche نستعملوه كامل، وهاد ال déodorant والريحه كانوا جايين نورهان. وهذاك الكريم هذاك تاع الشعر انا كنت جايبته لها من مصر باش شعرها ما يلصقش في بعضه وتمتم يتسلك معايا. المهم هذا هو اللي حبيت نشاركه معكم. نقول لكم ربي يحفظكم وربي يبارك لكم ان شاء الله، واللي جاي احلى واحلى بيكم ومعاكم ان شاء الله. نقول لكم تهلاو في روحتكم بزاف بزاف. وهذه هي كانت ليلة العيد. ما صورت لكمش كلش parce que على بالكم فوضى، وزيد لازم نسجل على خاطرش ما راكمش رايحين تسمعوني. واستنوني في الفيديو تاع العيد ان شاء الله كيفاش رايح يكون اجواء العيد مع حلومه ودار حلومه لهنا في الجزائر. نقول لكم بقوا على خير وفي رعاية الله وحفظه، كل عام وانتم بخير وبصحه وسلامه ان شاء الله. سلام.